حرائق، حوادث مميتة، زهق للأرواح تسجلها مختلف مستشفياتنا في كل مرة، بالرغم من أن قانون الوقاية يحث على اتخاذ إجراءات السلامة المادية والبشرية، والتي صنفها إلى 4 أصناف حسب سعة المستشفيات. القواعد العامة اللي تحدد كيفية مكافحة الحريق تتمثل في مختلف المنظومات، منظومة الإنذار أو جهاز الإنذار، وكذلك جهاز الحماية وجهاز التدخلي. تمثل في مختلف الأنظمة كمطفاءات، كحنفيات مسلحة أو دلاء الرمال وما شابه ذلك. تختلف يعني من طبيعة مؤسسة إلى مؤسسة أخرى. وكذلك الموارد البشرية اللي تتمثل في الأعوان الأمن أو الأعوان الوقاية، المخولين والمكونين في هذا المجال للتدخل الأولي. استعمال العتاد والأجهزة غير المطابقة لمعايير السلامة هي الأخرى من بين أهم الأسباب لهذه الحوادث. الآلات التي تستعمل يوميا في الخدمة تقدم للمواطن أو في سلامة المواطن، ويجب أن الآلات تكون مطابقة بطبيعة الحال، وتخضع كذلك لشروط قواعد العامة للحماية حتى لا تكون ضرر ومتسبب في أحد الأضرار كهو الحريق. يعني الشيء اللي يخوف في مثل هذه المؤسسات الخطر الأول هو الخطر الحريق. غياب أجهزة الإنذار وتعطلها يتحمل مسؤوليتها المباشرة القائمين على المستشفى بحكم الآمرين بإنجاز وإصلاح ما تعطل حسب ما تراه منظمة الصحة الجزائرية. ربما في المستشفيات يعني الحديثة المشكلة في السنوات الأخيرة ربما هذه الأجهزة متوفرة، ولكن في غالبية المستشفيات يعني القديمة أو انشئت يعني قبل 10 15 سنة هذه الأجهزة غير متوفرة. إذا كانت متوفرة فهي معطلة. المسؤولين عندهم مسؤولية كاملة، وتقع المسؤولية المدنية والجنائية على عاتقهم، لأنهم هم الذين يأمرون ليزوردوناتور، وبالتالي فيتهم تبقى يعني كاملة. غياب وسائل الوقاية والتجهيزات المادية منها والبشرية وعدم معاينة وصيانة هذه الأماكن الحساسة قد تكون نتائجه جد وخيمة.